مش المفروض يكون عندك حياة بمعنى الحياة إذا عندك إعاقة. في حياتك حياة رتيبة ومملة، كل يوم بيشبه يلي قبله، وكل يوم بتصيري عالية أكتر على الناس يلي بيهتموا فيكي وبحبوكي، لدرجة رح تشكي بهذا الحب. حياة المعوقين هي حياة خالية من الحياة، خالية من الحب، من صنع عائلة، من الجنس، من الزواج والأبوة والأمومة، أو على الأقل هيك المجتمع بيفترض وبفرجينا بكل الطرق كيف التعايش مع إعاقة هو طريقة سريعة للإقصاء من الحقوق البديهية من الحياة اليومية. خلينا نحكي اليوم عن الحقوق الجنسية والإنجابية في ظل الإعاقة. بداية خلينا نعرف شو يعني إعاقة. بهالفيديو ما رح استخدم تعبير تسطيحية أو تسخيفية، ولا رح استعمل عبارات مثل ذوي الاحتياجات الخاصة أو أصحاب الهمم، لأنه الإعاقة مش عيب ومش إهانة، ومش بحاجة نلطفها بعبارات لنهرب من الواقع. هو إنه في فئة كبيرة من الأشخاص عايشين تحت أنظمة ما بتراعي الاختلافات بأجسادهم أو أذهانهم. الإعاقة مثل ما بنفهمها بتخلق مع الأشخاص، لهيك بعقلنا مننسى إنه كلنا معرضين للإعاقة بأي وقت. وهذا الشيء مش مستبعد ومش بعيد عننا، بل شيء بخصنا كمجتمع بشكل عام، والتعامل معه بدل على كيف منفكر بقيمتنا كبشر. إعاقة ممكن تكون جسدية نقدر نشوفها أو نلاحظها، ممكن تكون ذهنية، ممكن تكون نفسية مثل الكآبة يلي بتمنع أشخاص كتير أنهم يشاركوا بالمجتمع حسب تعريف النظام للشخص المفيد والفعال. الإعاقة ممكن تكون عبارة عن ألم مزمن بيعيشوا أشخاص بسبب اضطرابات جسدية أو نفسية، أو حتى بسبب اضطرابات مثل الانتباض البطاني الرحمي أو الاندومتريوسز يلي بيهد النساء لفترات طويلة ومتكررة كل ما تجيهن الدورة، والعالم بيجبرن يتعاملوا مع هذا الألم كأنه طبيعي. العالم بيفرض علينا نتعامل مع أنفسنا كمعوقين، مش لأنه في شي غلط أو ناقص فينا بسبب اضطراباتنا، بل بسبب كسل أنظمتنا بمواجهة الحقيقة التالية: العالم يلي منخلقه مصمم بطريقة مناسبة للأقوى جسدياً وذهنياً دون مراعاة اختلافاتنا. لما نفكر بالإعاقة، الجنس ما بيخطر ببالنا، بل بيصير عيب وتابو، كأنه الأشخاص المعوقين مش المفروض يعترفوا أو يتعاملوا مع جنسانيتهم، ونحن لازم نمشي على أصابع إجرينا حول الموضوع. كمان نظرتنا لجنسانية المعوقين بتعتمد على نوع الإعاقة، فإذا كانت جسدية تعتبر الشخص إنها غير مرغوبة، وبالتالي هي بحد ذاتها ما المفروض يكون عندها رغبات. منشوف أمثلة كتير بحياتنا وعلى الإنترنت عن أزواج الوحدة فيهم مثلا معوقة، والتعليقات دايما بتكون: يي ما أحسنه إنه بحبها مع إنها ما بتسمع، يي شو صبورة إنها تزوجت حدا ما عنده إجرين. المفروض بحس الشخص إنه محظوظ جدا لأنه حدا عم يتطلع فيه أو حتى يحبه، وبتصير القصة رومانسية جدا لأنه حدا رضي يتنازل عن إنه يحب شخص كامل. تخيلوا إذن كيف منتعامل كمجتمع مع علاقة عنيفة المرأة فيها عندها إعاقة. على الأغلب رح ينقلها ترضى، لأنه ما حدا حيرضى فيها، ما حدا رح يقلها تستاهلي أحسن من هيك. محو جنسانية الأشخاص المعوقين بيعني إنه جزء كتير منهم رح يحس بعزلة، لأنه جزء كبير من الحياة هو حب، شراكة وجنس. ولما يكون الشخص مقسي من كل هاي الأمور رح يحس بوحدة قاسية وغير إنسانية. لهيك صار في استخدام لمصطلحات مثل الجوع للحميمية أو الجوع الجلدي يلي بينقله سكين هانجر بالإنجليزي. هو الحاجة الإنسانية الماسة بأنه نلمس الأشخاص يلي منحبهم، الأشخاص يلي بيعنولنا، يلي بحسسونا بحنان وعاطفة، ويلي بيلمسونا بحب، بيلمسونا بشهوة وحميمية، بحسسونا إننا منستاهل وإننا مرغوبين. وهذا الجوع ما بترويه الملامسة يلي جاي من مسؤولية أو من عيلة عم تساعدنا لنقوم من التخت أو ناكل أو نروح على عيادة. لهيك في طريقة غير تقليدية اعتمدتها الحكومة الهولندية للتخفيف من هاي المشكلة، وهي تأمين خدمات جنسية من قبل عاملات الجنس للأشخاص يلي عندهم إعاقات. فينا نحكي أكتر عن هذا الموضوع بغير فيديو. على الضفة الثانية، بس لأنه المجتمع بيعامل الأشخاص المعوقين كأنهم لا جنسيين، ما بيعني أنه بيرحمهم من التحرش والاعتداء الجنسي. بالعكس، المعتدي ممكن يستغل هذا الشيء ليمارس اعتداءه براحة، لأنه ما حدا رح يصدق أنه امرأة معوقة رح تكون مرغوبة لدرجة أنه يتم اغتصابها. ننسى أنه الاغتصاب والعنف الجنسي مش نابعين عن رغبة أساساً، بل عن قدرة على السيطرة، والسيطرة والتهرب من المحاسبة سهلين جداً لما الضحية ما تعتبر مرغوبة، بل ما تعتبر إنسان كامل.
لهيك الأشخاص المعوقين معرضين للتحرش والاغتصاب أكثر ب3 مرات من باقي المجتمع. هذا العنف مش بالضروري يجي من غرباء، بل ممكن يجي من الطبيب أو الممرض يلي عم يهتم فيكي بالمستشفى، ويلي حيستغل حالة الأشخاص ليعتدي عليهم ويزمط من الموضوع. ممكن يجي من أشخاص من العيلة بيعرفوا إنه ما حدا رح يصدقك بسبب وضعك. إذن وين بتفوت الصحة والحقوق الإنجابية والجنسية بالموضوع؟ كون المجتمع بيعتبر الأشخاص المعوقين لا جنسيين، إذن ولا سمح الله إذا كان عنا ثقافة ودروس بالصحة الجنسية بالمدارس والجامعات، شبه مستحيل تشمل هالدروس الأشخاص المعوقين. ما رح نتعلم كيف ممكن يمارس الجنس عند الأشخاص يلي قاعدين على كرسي متحرك، أو كيف الأشخاص يلي بيتوجعوا بالجنس ممكن يتعاملوا مع الألم ويخففوه. كمان ما رح ينشملوا بالحديث عن وسائل منع الحمل أو الحمل ووسائل الحماية، لأنه مش المفروض يكونوا عم يمارسوا الجنس ومش المفروض يصيروا أهل. كيف ممكن تربي طفل إذا عم تلاقي صعوبة تهتمي بحالك؟ ليش ممكن تفكري بالأمومة وإنت جيناتك سببت لك تشوهات خلقية؟ وكيف بدك تحمي ابنك لما يكبر ويتنمروا عليه زملائه لأنه أمه على كرسي متحرك؟ الحرمان من الثقافة والمعرفة الجنسية والإنجابية هو نتيجة عدم الإيمان بأنه الأشخاص المعوقين بحق لهم يحبوا أو يكونوا عائلة. تعامل النظام الطبي مع المعوقين بينبنى على هذا الأساس بكتير أماكن، فالعيادات الجنسية والإنجابية قليل ما تعتمد أو تجهز مساحاتها بشكل مناسب لاحتياجاتهم، إن كان من وسائل آمنة للحركة والوصول أو محاولة ضمان سرية المرضى. فلكتير أشخاص هن بحاجة لمرافقة شخص على العيادة لمساعدتهم، والأطباء ما بيهتموا إنه يستقبلوا الأشخاص بدون المرافق أو المرافقة يلي معهم جوا غرفة العيادة، كأنهم ما بيحتاجوا للخصوصية مثل أي إنسان آخر. كمان منشوف غياب المعرفة باحتياجات المعوقين الجنسية. ما حدا بكلف خاطره إنه يتعلم عن الطرق يلي بتساعد المعوقين على ممارسة حياة جنسية وإنجابية حقيقية. في الحياة بشكل عام أغلى إذا كان عندك إعاقة من كل ناحية تقريباً. أغلى لأنك بحاجة تدفع مصاري من جيبتك لتأمن احتياجاتك يلي ما بيعتبرها المجتمع أساسية. أغلى لأنه مضطرة تتخلي عن خصوصيتك لتاخدي خدمات صحية. أغلى لأنك مضطرة تتنازلي بالعلاقات لأنك محظوظة إذا حدا حبك. وأغلى لأنك مضطرة تتعلمي كل شي بيعرف المجتمع عن الجنس والإنجاب بطرق غير تقليدية. شكراً لمشاهدتكم للفيديو. برأيكم شو الطرق يلي بتساعد على شمل المعوقين بالخدمات الجنسية والإنجابية؟ إذا كان عندكم إعاقة، شو التجارب مع الحب والجنس والإعاقة يلي بتحبوا تشاركوها معي؟ إذا حبيتوا هذا الفيديو اعملوا لايك وسبسكرايب. فيكن تساندوا القناة كمان عبر باتريون. بشوفكم بالحلقة الجاية.